دينك بحر من آمال شط السلام لجميل अलैकुम الأحلام. वरहमतुल्लाह। पिछली वीडियो में हमने आयतल कुर्सी पढ़ी थी। इस वीडियो में हम आयत करीमा शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक। لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.